السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال فونكسيون ريال دو ان فاريابل ريال. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا. وصلنا الحصة الثانية في الكور. الحصة الاولى شفنا فيها الديفينيسيون ديال الفونكسيون، اللي ما شافهاش يمشي يشوفها باش يضبط المسائل ديالو. في هذه الحصة هذه غادي نكملوا الرابيل ديالنا، داكشي شفنا في السنوات الفايتة ضروري اننا نضبطوه مزيان. الوغ شنو غادي نشوفوا؟ غادي نشوفوا ثلاثة لو بوين. لو بوين الاول غادي نشوفوا فونكسيون مونوتون، فونكسيون بورني، ماكسيموم اي مينيموم دو ان فونكسيون. يعني شي حاجه سهله بزاف، غير ركز معايا. كلشي راك شفتو في الاعوام الفايته، غادي نديرو له التذكير. سوا اف اون فونكسيون دونك دومين ديفينيسيون ديالها شكون هو؟ اكس طون فيغ ار. علاش درنا ار؟ اللي حنا خدامين في ار مزيان. اكس قلنا انه هو الدومين ديفينيسيون او اننا نقدروا نقولوا له انه اونسومبل دو ديبار مزيان، ولكن بالنسبه للفونكسيون كنقولوا له الدومين دي ديفينيسيون ديالنا، يعني فاش خدامين حنايا مزيان. وهادشي كامل شرحناه في الحصه الفايته. الوغ فوقاش كنقولوا على الفونكسيون اف انها كرواسونت سي سولمون سي تحققنا هاد القضيه هادي pour toute x1 ou x2 appartient à x، يعني x1 و x2 سي ان فاريابل مزيان كينتميو لنا الاكس، و اكس قلنا اصلا راه اونكلي ضمن المجموعه ار. هادشي شرحنا في الحصه الفايته. يعني الا كانت x2 اكبر من x1 هذا كيعني ان اف دو x2 اكبر من اف اي دو x1. دونك هذا هو التعريف ديال كرواسونت، فونكسيون كرواسونت. دونك هادشي راه بسيط بزاف. الوغ نديروه بالرسم باش تبان لكم. نعتبروا ان لا فونكسيون ديالنا معرفه غير من 0 بلس لانفيني اكزومبل، يعني اكس هو من 0 لبلس لانفيني، هذا هو اكس دومين ديفينيسيون ديالنا. نعتبروا ان فونكسيون دايره بحال هكا، فونكسيون دايره بحال هكا سي بيان. فونكسيون عندنا دايره بحال هكا. هذه كما كتلاحظ انها من الصفر لبلس لانفيني مالها كرواسونت تزايديه مزيان. الوغ التعريف ديالنا الا خدينا واحد جوج عناصر اكس ا، ها هي اكس ا، وحدينا اكس دو، ولكن اكس دو كبيره على اكس 1 كما شفنا اكبر او يساويها حنايا في هذا ليكزومبل ان اكس 2 كبيره على اكس 1، فان الايماج شكون هو الايماج عندنا؟ هذا هو لاكس اكس وهذا هو لاكس ايكغيك، هو الايماج اف دو اكس. فان الايماج ديال اكس حيت غنديروا الاسقاط، ها هي اف دو اكس 1 خاصو يكون اف دو اكس 2 كبر من اف دو اكس 1. ها هو اف دو اكس 2 لانها كرواسون تزايديه. اف دو اكس 2 شي سامبلومون ماشي او كاري اف دو اكس 2 مزيان. الوغ هذا هو التعريف ديال لا فونكسيون كرواسون، شفناها بالرسم ديفينيسيون. او انه pour toute x appartient à x كبيره الدومين ديفينيسيون ديالنا، فان الاشتقاق ديالنا خاصو يكون كرواسونت مزيان. نعطيو اكزومبل بحال لا فونكسيون اف دو اكس ايكال اكس اس 2 مزيان. كنعرفوا ان اف دو اكس ايكال اكس اس 2 معرفه فاش؟ معرفه دايره بحال هكا الرسم ديالها سي بيان. حنا اكزومبل نخدمو حنايا غير في المجال سيغ، يعني المجال غنخدم انا من الصفر بلس لانفيني. الا خدمنا غير في هذا المجال هذا غنخدمو غير في هذا المجال اكزومبل. الا خدمنا غير في هذا المجال يعني انولي لي هادشي صافي. الا خدمنا في هذا المجال لا فونكسيون ديالنا دايره بحال هكا يعني كرواسون. يعني الا خدمنا في هذا الانترفال 0 بلس لانفيني لا فونكسيون ديالنا اكس او كاري مالها كرواسونت. علاش؟ الا خديت انا اكس 1 هنايا اكزومبل وهذا اكس 2 وعندنا ان اكس 2 اكبر من اكس 1 ودرنا الاسقاط، ها هي اف دو اكس 2 وهذه اف دو اكس 1 كما كتلاحظ ان اف دو اكس 1 اصغر من اف دو اكس 2، دونك هذيك كرواسون التعريف ديالنا. التعريف الثاني هو الاشتقاق. كنشتقوا لا فونكسيون ديالنا اكس اس 2 اش كتولي لنا اف بريم دو اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج اكس. فاش خدامين حنايا خدامين في المجال 0 بلس لانفيني، يعني ان اكس كتنتمي لنا المجال 0 بلس لانفيني، حيت قلنا حنا غنخدمو غير في هذا المجال هذا في هذا الانترفال مزيان. دونك بما انها ب 0 بلس لانفيني يعني ان اكس بوزيتيف. متفق معايا؟ بوزيتيف موجبه. الا كانت اكس موجبه او جوج موجبه اش كيعني هذا؟ كيعني ان هذا موجب. دونك بما انها موجب كيما كانت هاد اكس هادي ولكن انها كنتمي للمجال 0 بلس لانفيني، فان لا فونكسيون ديالنا كرواسونت لانها موجبه. جوج اكس راه موجبه كما شفنا الا خدمنا في هذا المجال 0 بلس لانفيني
الا خدمنا في المجال الاخر، الا خدمنا اكزومبل في لانترفال 0 موان لانفيني، كنلقاو ان لا فونكسيون ديالنا دايره بحال هكا. دونك هاد البلاصه غادي نانوليو على انها ما خدامينش فيها، قلنا حنا نخدمو في هاد المجال من 0 بلس لانفيني. كما كتلاحظ نفس التعريف، الا كانت عندنا x2 اكبر من x1 مزيان، يعني هذه x2 ها هي وهي x1 مزيان. حنا راه ماشي هنايا هكا راه من 0، حنا راه الموان، يعني ان x2 راه اكبر من x1. متفق معايا؟ سي تري بيان. يعني ان لا فونك الا حسبنا الايماج اكزومبل يعطينا هنايا هذه هي اف دو اكس 2، الا حسبنا الايماج ديال هذه اشنو غادي يعطينا اف دو اكس 1. اشنو كنلاحظوا ان اف دو اكس 1 اكبر من اف دو اكس 2. هذه كنقولوا عليها ديكرواسون تنازليه، راه جايه تنازليه هكا في المجال موان لانفيني لزيرو. من موان لانفيني لزيرو فانها ديكرواسون، لان تحقق لنا الشرط ان اكس اس اتنا اكس 2 اكبر من اكس 1. هذا كيعني ان اف دو اكس 2 اصغر من اف دو اكس 1. الاكس ديال كرواسونت الا درنا بالاشتقاق نفس الفكره. غير هنايا عندنا ان اكس، خدمنا حنا في هذا المجال ان اكس كتنتمي 0 موان لانفيني، يعني ان اكس مالها اصغر او تساوي 0، يعني سالبه، تقدر تساوي لنا صفر ناقص واحد اكسيتيرا. الوغ يعني ان جوج ضربناه في عدد سالب غادي يبقى سالب، دونك هذه تعطينا انها ديكرواسونت تناقصيه اصغر من الصفر. اذا كانت اصغر من الصفر بالاشتقاق فإن كنقولوا عليها ديكرواسون كما شفنا في الديفينيسيون هنايا. بوغ توت اكس ابارتيان ا دومين ديفينيسيون او واحد لونسومبل خدامين كاين اونكلي دون دومين ديفينيسيون ديالنا، فإن اف بريم دو اكس فإنها نيجاتيف. كنقولوا على لا فونكسيون ديكرواسون وهادشي شفناه في السنوات اللي فايته. الوغ نمحيو ونكملوا الكور ديالنا لان هادشي بسيط وشفناه، غير تذكير وصافي. الوغ دابا فهمنا كرواسونت ديكرواسونت مزيان. دابا غادي نشوفوا لا فونكسيون بورني. لا فونكسيون اف ايديت بورني، اما تكون ماجوري مينوري بورني مزيان. فوقاش كنقولوا على لا فونكسيون ديالنا انها ماجوري مزيان؟ الا كانت عندنا واحد الام هنايا، واحد ام، واحد العدد 5 6 7 كيلكون، المهم ان هذا هو ام، ولا فونكسيون ديالنا ما كتفوتناش هذا كيتسمى ماجوري. واش ماجوري كيكون اونيك؟ لا، يقدر يكون عندنا مليون ماجوري، اي واحد كبير على هذا كيكون ماجوري، ما كاينش المشكل صافي. يعني اي واحد كبير فايتنا ما كيفوتوش هذا السي اف ديالنا. السي اف كان هذا السي اف هذا كنسميوه انه ماجوري، العكس ديال مينوري. دونك لا فونكسيون ديالنا اكزومبل هذا سي ان مينوري، يعني هذا زيرو في هذا الرسم، هذا زيرو. هادو كاع اللي لتحت كاملين ناقص واحد ناقص جوج ناقص 5.1 ناقص 1.5 اكسيتيرا كاملين راه مينوري. الوغ هادشي اللي كيقول التعريف ديالنا. نقراو التعريف ديالنا سور اكس، يعني سور دومين ديفينيسيون سي اكزيست. اكزيست يعني يوجد ماشي كاع يوجد عنصر واحد، يوجد يقدر تلقى جوج ثلاثة أربعة. il existe m appartient à r، يعني ام كبيرة كنتمي لنا ل r، حيث أن pour tout x appartient à x، يعني هي ما تعوض هنايا، غتعوض x1 x2 x3 كيعوض كما بغيتي. pour tout يعني عوض جميع العناصر اللي كاينين تما، ديما الايماج ديالهم f de x1 f de x2 f de x3 ديما غادي يكونوا تحت m، يعني m كبيره عليهم. داكشي قالك الديفينيسيون ديالنا، يعني ان m اكبر او تساوي مناش من f de x. دونك ديفينيسيون بسيط. نفس الحاجه بالنسبه للمينيموم ماجوري مينوري. بالنسبه للمينوري مينيموم مازال ما وصلنا مزيان. بالنسبه للمينوري نفس الفكره، يعني ان اف دو اكس كاين واحد العنصر اللي ما كينزلش عليه اف دو اكس. اكزومبل بحال هذا الرسم هذا هو صفر مزيان، كيما كتشوف صفر ما كينزل. الا جيتي الاسقاط، الا سقطتي كاع جميع العناصر تلقاهم انهم كبر من زيرو، كبر من زيرو. دونك هادشي كاين يعني اف دو اكس اكبر وتساوي من ام. نعطيو شي فونكسيون تكون فونكسيون بحال اكزومبل فونكسيون واحد على اكس. واحد على اكس، وي واحد على اكس. الا قلنا ان عندنا واحد لا فونكسيون، واحد الفونكسيون اف ياك ديفيني بار ار طون في ار اكزومبل صافي.
دونك اكس تكون واحد على اكس. مزيان. هنا ما عرفاش في الصفر نديرو ايطوال باش يكون داكشي اكزاكتومون ايطوال، يعني ان ار الا صفر، لان واحد على صفر ما ديفينيش، نو با ديفيني. مزيان. الوغ هادي واحد على اكس، كنعرفوا ان واحد على اكس فانها واحد على اكس ما عمرها غادي تفوت، ما عمرها غادي تفوت لنا، ما عمرها غتفوت لنا واحد. امبوسيبل. لاكس ما عمرها تفوت لنا واحد، يعني واحد كبر عليها، اكبر او يساوي، يقدر غادي يكون اكس كيساوي واحد، صافي واحد على واحد يعطينا واحد. دونك يعني ان هاد لا فونكسيون ديالنا اف فانها ماجوري باش بواحد، امبوسيبل تفوت واحد، غتعوض ليها اكس باش ما عوضتي ديما غادي يكون واحد كبر منها. مزيان. يعني ان هاد لا فونكسيون مالها ماجوري. مزيان. ومينوري بناقص واحد، واحد على اكس فانها مينوري بناقص واحد. مزيان. هاد اكس هي ما تعوضو في ار الا ار ايطوال، يعني ار الا زيرو تعوض ما غاديش يفوت، ما غاديش ينقص لك على ناقص واحد. دونك هاد لا فونكسيون مالها ماجوري بواحد ومينوري بناقص واحد. الا كانت ماجوري ومينوري كما كنشوفوا هاد واحد على اكس، دونك فانها هي بورني، يعني محصوره. دونك ها هي بورني سور اكس سي سولمون سي ماجوري اي مينوري، يعني ان ال اكزيست واحد ام صغيره و ام كبيره. كما كنشوفوا هنايا هادي راه محصوره ما بين ناقص واحد، ها هي ام كبيره وهي ام صغيره. يوجد ال اكزيست، كاين يقدر تلقى واحد جوج ثلاثه اكسيتيرا، صافي ماشي واحد، يعني تلقى بزاف. مزيان. الوغ فانه اف دو اكس محصوره ما بين ام و ام صغيره، ام و ام كبيره، ام كبيره و ام صغيره، دونك واحد وناقص واحد. شي سامبلومون هادي. ولا او ان بتعريف اخر ال اكزيست واحد السي كينتمي، ال اكزيست واحد السي كينتمي لنا الار بلس، الار بلس يعني من زيرو بلس لانفيني، حيث ان يعني موجب، يعني حيث ان اف دو اكس لو فالور ابسولي ديالو اصغر او يساوي من سي. الوغ هادي الا فرقناها شنو غتعطينا؟ غتعطينا اف دو اكس راه نفس الفكره، سي محصوره ما بين ناقص سي. هادشي قرينا في لو فالور ابسولي، حيت كنحيدو لو فالور ابسولي كتولي محصوره ما بين سي وناقص سي. مزيان. قلنا ان اكس كيلكونت، ماشي كيلكونت ولكن بور توت اكس appartient à المجال ديالنا اي، هذا هو المجال اكس اكس، واحد المجال. صافي. مزيان. نقدروا نقولوا عليه دومين ديفينيسيون على حسب ليكزيرسيس، يكون واحد المجال اونكلي دون دومين ديفينيسيون اكسيتيرا. الوغ هذا فيما يخص لا فونكسيون بورني، يعني شي حاجه باينه. الوغ دابا نكملوا. دابا نشوفوا فوقاش كنقولوا على واحد لا فونكسيون ادمي ان ماكسيموم او مينيموم. مزيان. الوغ f admet un maximum en x0 appartient à x فإن pour tout x appartient à i فإن f de x مالو أكبر منه f de x0. مزيان. أول حاجة x0 خاصها تكون كتنتمي لنا المجموعة فاش خدامين. مزيان. غادي نشوفو اكزومبل لا فونكسيون ديالنا دايره بحال هكا. نقولوا حنا خدامين يعني من زيرو بلس لانفيني، غير باش نفهموا لا فونكسيون ديالنا دايره بحال هكا وهكا هكا. سي بيان. الوغ مزيان. الوغ الا قلت لك هنا حدد لي لو ماكسيموم ديالها، لو ماكسيموم ديالها هي هذا، هذا هو كيتسمى لو ماكسيموم. دونك هي هذه، دونك هذا هو اكس زيرو اللي كيحقق لنا واحد اف دو اكس زيرو. مزيان. يعني انت حيت تعوض هنايا في الاكسات الاخرين بحال هادي نسميوها اكس، نسميوها هادي اكس 1 عفوا، هادي نسميوها اكس 1، هادي نسميوها اكس 2 اكس 3 اكس 4 اكسيتيرا. حيت تجي انت دير لهم اسقاط، انت اف دو اكس 1 ديما اف دو اكس 0 كتكون كبر من اف دو اكس 1 كما كتشوفوا، باش اننا كنقولوا ليها مينيموم، يعني ان ديما اف دو اكس 0 كتكون كبيره او تساوي اف دو اكس. مزيان. الوغ جميع العناصر هي بور توت اكس كينتميو لنا المجموعه التاليه، قلنا صفر حتى البلوس لانفيني، يعني جميع الاكسات اللي تعوض انايا من صفر للبلوس لانفيني غتلقى الايماج ديالهم ديما اصغر او يساوي اف دو اكس 0. صافي اف دو اكس 0. دونك هذه كنسميوها ماكسيموم. مينيموم العكس ديالها. مزيان. العكس ديالها اكزومبل، نعطيو شي اكزومبل هكا باش تفهموا.
يعني نفس الفكره نقولوا ان لا فونكسيون ديالنا دايره بحال هكا يعني اكزومبل بسيط. ها هي دونك الا قلت لك لو مينيموم هو اصغر، يعني ها هو لو مينيموم. دونك هذه هي اكس زيرو، هذه هي اكس زيرو. سي بيان حيت دير اف دو اكس زيرو ها هي، يعني حتى تحسب الاسقاطات كاع ديال هادو كاملين ما عمرهم غادي يكونوا قل مناش اكس 2. سميو هادي اكس 2 هادي اكس 1 مزيان. يعني جميع الاسقاطات ما غاديش يفوتوا لنا اف دو اكس 0 لتحت، يعني ما اف دو اكس 0 ديما اصغر من الايماجات كاع ديال لي فونكسيون اللي عندنا صافي، ديال الايماج ديال لو فونكسيون مزيان كما كتشوفوا هنا. بوغ توت كيما كانت اكس كتنتمي لاكس كبيره، يعني كيما كانت اكس كتنتمي لهذا الشيء تقدر تكون 1 2 3 4 5، حيت حنا قلنا من 0 بلس لانفيني، حيت تحسب الايماج ديالها ديما تلقاه انها كبر من اف دو اكس 0، ديما كبر من اف دو اكس 0، وهذا كيتسمى لو مينيموم. وهادشي دونك خاصكم ضابطو. الوغ فاش كنحتاجو هادشي بحال اكزومبل قالك بين ان اف دو اكس موجبه، هادي كتعطى نديرو شي اكزومبل. نقولوا ان جي دو اكس واحد لا فونكسيون جي دو اكس كتساوي لنا جي دو اكس كتساوي لنا واحد زائد 4 اكس اكسبونونسيال جوج اكس. مزيان هادي فونكسيون فاش ديفيني نقولوا ان اكزومبل ديفيني بور اف ديفيني بور ار نيت لان هادي اكسبونونسيال مجموعه ديال مجموعه التعريف ديالها ار اكس بولينوم ار واحد راه كونستونس ار يعني كلشي ار طون فيغ ار. مزيان حيت اكس طون فيغ جي دو اكس، حنا قلنا جي دو اكس ماشي اف دو اكس، جي دو اكس. مزيان الوغ اول حاجه ندرسوا هاد لا فونكسيون هادي، نشوفوا بعدا واش كرواسون ديكرواسونت اكسيتيرا، من بعد نشوفوا واش نخدموا لو مينيموم و الماكسيموم. فوقاش نخدموا هاد لي مينيموم ماكسيموم؟ الا قالك اكزومبل مونطري كو جي دو اكس انها بوزيتيف pour toute x appartient à r. صافي مزيان. يعني خاصني نحدد انا اول حاجه واش هاد لا فونكسيون هادي واش ماكسيموم مينيموم. كيفاش نحدد انا ماكسيموم مينيموم؟ باستخدام لو طابلو دو فارياسيون، هو اللي كيحدد لنا. مزيان الوغ باش نديرو الطابلو دو فارياسيون خاصنا نحسبوا الاشتقاق. الوغ نحسبوا الاشتقاق جي دو اكس بريم شنو تساوي لنا الاشتقاق ديال واحد زائد 4 اكس اكسبونونسيال جوج اكس بريم. دونك هذه الاشتقاق ديال واحد صفر، الاشتقاق ديال دو فونكسيون نقولوا 4 اكس، دونك 4 نقدروا نخرجوها ياك. في الاشتقاق ديال اكس هي واحد في الاكسبونونسيال جوج اكس بلس اكس في اكسبونونسيال جوج اكس ياك. الاشتقاق ديال اكس واحد، الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال جوج اكس هو جوج، يعني جوج تنزل. دونك هنا ما درنا والو، درنا الاشتقاق. هذا حسبت الاشتقاق عطاني هذا الشيء، راه شفناه في السنوات اللي فاتت. الاشتقاق خاصكم تضبطوا جميع العلاقات الاشتقاق خاصكم تضبطها. الوغ هي لا فونكسيون ديالنا. دونك كاين عامل مشترك هنا هو اكسبونونسيال جوج اكس كنعملو به، يعني 4 اكسبونونسيال جوج اكس. ديما العامل المشترك خاصك ديما انك تعمل به، يعني جوج اكس سي تري بيان. الوغ انا بغيت ندرس انا هادي واش كرواسونت واش تزايديه واش ديكرواسونت. اول حاجه قلنا كنحيدوا البارتي البوزيتيف، كنعرفوا ان كيل بور توت اكس ابارتيان ا ار، كيما كانت اكس ابارتيان ا ار فان الاكسبونونسيال اكس توجور بوزيتيف. هذه خاصيه ديما موجبه، اكسبونونسيال اكس توجور بوزيتيف. دونك يعني ان هذا بوزيتيف ما غاديش ياثر مع الاشاره. يعني الا كانت الاشاره موان ضربناها في بوزيتيف تبقى موان، كانت بلوس ضربناها في البوزيتيف تبقى بلوس، يعني ما غاديش تاثر لنا. 4 مالها حتى هي مالها حتى هي بوزيتيف. دونك هنايا جوج اكس راه لا ميم شوز، لان نعوضو اكس باش ما عوضنا يعني راه جوج اكس راه بحال بحال. دونك هذه مالها ستريكتومون بوزيتيف، يعني نقدروا نحيدوها من الدراسه ديالنا لانها بوزيتيف. مزيان هذه بقى لنا هذه ندرسوها، يعني واحد زائد جوج اكس كتساوي زيرو، كنديروها كتساوي زيرو باش نعرفوا لو بوين فاش كيكون تما، فاش كيكون عندنا انها موجبه وانها سالبه. كنجبدو اكس هنايا، الا جبدنا اكس يعطينا ناقص واحد على جوج. مزيان دونك كنديرو طابلو ديالنا، طابلو دو فارياسيون اذا بقيتو عاقلين عليه. دونك ولكن خاص تكونوا ضابطين هادشي.
لان حتى هو كيتحط في ليكزام، دونك هادشي خصو يكون مضبوط. الوغ هنا اكس، هنا كنقولو جي دو اكس بريم، هنا جي دو اكس، مزيان. الوغ هنايا موال لانفيني حيت قلنا نخدمو سور ار بلوس لانفيني ناقص واحد على جوج، وهي لو بوان اللي كنقلبو عليها فاش غادي يوقع لنا هادي يقدر يكون بوزيتيف نيجاتيف ولا يقدر يكون كلشي بوزيتيف. يعني هنا فين غادي يوقع لنا فين كيتانولا لا فونكسيون ديالنا اف بريم، يعني الا عوضنا اكس بناقص واحد على جوج غادي يعطينا شي صفر. مزيان، ناقص واحد على جوج جوج يعني تعطيك ناقص واحد زائد واحد صفر، جي دو بريم زائد. مزيان. الوغ هنا اشارة ا وهنا عكس اشارة ا، اشارة ا هنا هي جوج بوزيتيف، هنا عكس موزعبة. الا حصلتي كتعوض بهنايا كتعوض بناقص خمسة اكزومبل، ناقص ستة ناقص، لا هنا بوزيتيف، لا هنا كتعوض بخمسة ستة سبعة تمنية وكتشوف. الا عوضتي هنا بخمسة، خمسة زائد جوج زائد هذا موجبة، عاوتاني الا عوضتي هنا بالسالب ناقص جوج ناقص ثلاثة يعطيك نيجاتيف. مزيان، الا ما حاطش داكشي ديال دلتا، خواص ديال دلتا بوزيتيف نيجاتيف اكسيتيرا. الوغ من بعد كنشوفو ان هادي ديكرواسونت، يعني ان اف دو بريم اف دو بري سالبة، يعني انها ديكرواسونت تناقصية فاش من مجال من موال لانفيني ناقص واحد على جوج، ولكن تزايدية مناش من ناقص واحد على جوج لبلوس لانفيني. هنا كنحسبو الليميت كنحطوهم، وهنا كنحسبو الايماج ديال اف دو ناقص واحد على جوج. مزيان. الوغ هادي واش مينيموم ماكسيموم؟ كما كتشوفوا بالطابلو دو فارياسيون كنعرفوا ان هادي هي لو مينيموم، يعني حيت يكون نازل لتحت مينيموم طالع الفوق. اكزومبل عندنا واحد الطابلو بحال هكا، وحيت جينا نمثلوه لقينا بحال هكا، هنايا اف دو ا فاش كاين، دونك هذا اف دو ا هو اف دو اكس زيرو، يعني في لو ماكسيموم، لانه كاين الفوق كنقولوا اف ادمي ان ماكسيموم اون ا، اون ا صافي. دونك فان اف دو اكس اصغر او تساوي اف دو ا. في هذا ليكزومبل اللي خدمنا كاينه لتحت، دونك اف ادمي ان مينيموم اون اش اون اف دو ناقص واحد على جوج. مزيان، نجيو نحطوها هنايا نمحيو هادشي. اشنو قلنا ان اف، اشنو بينا نبينو شنو قلنا في التمرين ان بينا نبينو بوغ توت اكس ابارتونون ا ار، فان جي دو اكس مالها خاصها تكون جي دو اكس خاصها تكون بوزيتيف، بغينا نبينو ان ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. الوغ اشنو قلنا ان اف، غنكتبو الجمله ديالنا اف ادمي ان مينيموم اون اش اون لو بوين ا، هاهي ناقص واحد على جوج. الوغ هذا اش كيعني؟ بما انه ناقص واحد على جوج، هذا كيكاف انه بوغ توت اكس ابارتيان ا ار، مجموعة التعريف ديالنا، فإن اف دو اكس مالها أكبر أو تساوي اف دو ناقص واحد على جوج. مزيان. الوغ حنا الهدف ديالنا هو نبينوها انها بوزيتيف، دونك هنا حنا خدامين بالجي ماشي بالاف. مزيان، بالجي لا فونكسيون جي. غير هنا تلفتني شويه مع الديفينيسيون ديال الكور اللي كاتب هنايا. مزيان. عندنا لا فونكسيون ديالنا شكون هي؟ نمحيو هادشي. دونك عندنا لا فونكسيون ديالنا جي دو اكس كتساوي لنا واحد بلوس ربعة اكس اكسبونونسي جوج اكس. وي سي تري بيان. دونك غادي نحسبوا الايماج ديال جي ديال ناقص واحد على جوج. واش نقدروا نحسبوا الايماج؟ وي، لان ناقص واحد على جوج كينتمي لنا مجموعه التعريف ار، يعني الايماج كنقدروا نحسبوه. مزيان. يعني ان هذه الا جينا نحسبوا جي دو ناقص واحد على جوج، اشنو غادي يعطينا؟ يعطينا واحد زائد جوج مع جوج تمشي تبقى لنا ناقص، يعني بلوس مع تبقى لنا ناقص جوج هنايا، اكسبونونسيال جوج مع جوج تمشي تبقى ناقص واحد. مزيان. شوف كتساوي لنا هادي كتساوي لنا واحد ناقص جوج، هنا ناقص واحد نقدروا نهبطوا يولي واحد، يعني يولي اه. مزيان. الوغ كما كنلاحظوا ان هذا وي الاكسبونونسيال شحال كيساوي لنا؟ اكسبونونسيال واحد شحال كيساوي؟ كيساوي جوج فاصلة سبعة واحد تمنية جوج تمنية اكسيتيرا اكسيتيرا. المهم انه جوج اقل من، يعني ان جوج اصغر قطعا.
مزيان. اصغر قطعا من اكسبونونسيال واحد. اش كيعني هذا؟ كيعني ان جوج على راه كبيره على جوج، انه مالو صغر من واحد. الا كان صغر من واحد فان واحد ناقص واحد الحاجه صغر من واحد غتكون بوزيتيف، دونك هذه بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. واش اللي بغينا؟ دونك هذه فإنها ستريكتومون بوزيتيف، دونك جي دو اكس مالو ستريكتومون بوزيتيف. وهادشي اللي طلب لنا في الكور. دونك هادشي اللي باش كنحتاجو لو ماكسيموم لي مينيموم اكزومبل بحال هاد التمرين هذا. الوغ نتمنى انكم فهمتوا. دونك زربت شويه لان هادشي شفناه، هادشي سامبلومون. دونك هادشي تذكير رابيل. من بعد ان شاء الله نبداو في حاجه جديده. الوغ الحصه الجايه ان شاء الله ندخلو في ليميت دو فونكسيون، يعني غادي يكون شي حاجه جديده، ايبسيلون اكسيتيرا. الوغ نكملو. الوغ سي اف كرواسونت سور اكس، هذه واحد لا بروبريتي كنخدموا بها ديما، هذه في الرياضيات دونك خاص تكون ضابطها. الا كانت اف كرواسونت في واحد المجال و او بي كينتمي لذاك المجال اكس، فان الا كانت عندنا اكس اكبر محصوره ما بين بي و ا، ودرنا الايماج ديال ا والايماج ديال بي ما غاديش تبدل والو. دونك الا درنا اكزومبل الايماج ديال ا اف دو ا ياك، نجيو هنايا فإن الا درنا الايماج ديال اف دو ا فإن غادي يبقى كما كاين الايماج ديال اكس الايماج ديال بي. علاش؟ لانها كرواسونت وحسب الخاصيه ديال كرواسونت الا كانت اكس دو اكبر من اكس ان، يعني الا كانت بي اكبر من جوج فان كتبقى اف دو بي اكبر من اف دو ا كما شفنا في الديفينيسيون. هادشي تطبيقي للديفينيسيون ديالنا. مزيان. الا كانت دي كرواسونت رصا، الا كانت هذه دي كرواسونت، هذه الا كانت اف مالها كرواسونت، الا كانت اف دي كرواسونت كيتقلبوا يعني كتولي مقلوبه. ها هي اف دو اكس، هنا اف دو ا، وهنا اف دو بي. دونك هادشي خاصو يكون مضبوط كما شفنا في الديفينيسيون. الا كانت اكس او كاري كبر من اكس ان، اكس دو عفوا كبر من اكس ان، يعني بي كبر من ا، هذا كيعني ان اف دو اكس ان كبر من اف دو اكس دو. هذا كيعني ان ا كبر من بي، اف دو ا كبر من اف دو بي. هادشي كاين اف دو ا كبر من اف دو بي. سي تري بيان. دونك هاد لابروبريتي هادي خاص تكون ضابطه. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. نتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله، غادي نشوفو ليميت دو اون فونكسيون. من بعد ان شاء الله نكملو ونوصلو حتى نشوفو الفونكسيون ارك طونجونت اكسيتيرا، ونكملو الكور ديالنا ونشوفو لي تيوريم. دونك مازال الكور طويل.